في كتير ناس عندهم مشكلة إنه بيضغطوا على أسنانهم هن ونايمين، وهالشي دايما بيؤدي لألم بالراس، وبعض الأحيان ممكن يؤدي حتى لتكسير الأسنان. السبب إنه عضلة الفك بتكون قوية كتير، والاسم العلمي لهالشي هو البروكسيزم، وحله كتير بسيط، هو بحقن البوتوكس بهالعضلة. حقن البوتوكس بعضلة المساتر هو إجراء كتير بسيط، فينا نعمله بالعيادة تقريبا خلال 10 دقايق، وممكن يريحنا من هالمشكلة لحوالي 6 أشهر.